كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ بخير. كنتمنى يلقاكم هذا الفيديو في تمام الصحة والعافية. اليوم غادي نشارك معكم la soupe بالفواكه البحر. هاد la soupe كتجي زوينة بزاف ومفيدة. غادي نحتاجو فيها الشعرية الصينية، واحد البصله بيضاء مشلضه، الا كاين ال poireau ديروا ال poireau او البصله الخضاريه، شامبينيو معلب، كالامار، الكروفيت، جوج الجزرات هكا حكيتهم في الحكاكه طوال بحال هكا. المهم الشامبينيو الاسود درتو في شوية ديال الماء طايب وغسلته مزيان من الرملة. عندي هنا الصدر ديال الدجاج، نتوما ديروا الا كان الحوت الابيض ديروه، الا ما كاين بلاش، حتى بالدجاج كتجي زوينة بزاف. وعندي جوج معالق ديال مايزينا ذوبتهم في شوية ديال الماء. المهم باقي كنشرح لكم على الدجاج. قلت لكم نسيت ما خرجته من الفريغو، داكشي اللي كنت كنقول، داكشي علاش درت الدجاج. هنا قلت لكم جوج معالق ديال النشا، الصوص صوجا، شوية ديال الملحة، شوية ديال الثومه غبرة، واحد ورقة موسى، هنا سكنجبير طري، الا ما كانش ديروا داك المعلب، الا ما كان ديروا غير العادي، شوية ديال البزار. وصافي هادشي اللي عندي في المكونات. والزيت الزيتون في الطنجره كندير شوية ديال الزيت بلديه، وكندير بصله كنخليها حتى كتقلى مزيان حتى كطيح، وعاد كنضيف عليها الجزر. كنضيف داك الجزر وكنحركو حتى هوايا، يعني كنضيف حاجة بحاجة وكنستمر هكا في التحراك باش تجينا زوينة وكطيب دغيا. اصلا اللي كنديروا هاد القضية يعني ما كنتبعوش ليه المانيشان. كنضيف داك الطرفات ديال الدجاج حتى هما كنخليهم حتى كيتشحروا، وعاد كنضيف كالامار اللي قطعتها هكا دويورات، ودوك الكبارين قطعتهم الطرف باش يبانوا ليا هكا في la soupe. خليتهم حتى تقلاو مزيان، وضفت داك السكنجبير والشامبينيون معلب، ودائما كنحرك، وضفت الشامبينيو الاسود، وضفت الثومه ورقة موسى، ورقة سيدنا موسى، وحركت كلشي. ومعلقة كبيرة ديال الربيع، كاين اللي كيدير الكرافس، انا ما كيعجبونيش الكرافس ما درتهمش. والشعريه الصينية اللي رقدتها في الماء طايب ترطبت وقطعتها. في الاخير كنضيف الكروفيت، عندي هاد الحمراء كبيرة شوية، دوك الكبار المهم قطعتهم على جوج. الملحة ما كنكثرش الملحة. المهم هذيك ما تصورتش ليا ديك سميتها الصوص صوجا، ضفتها ولكن ما تصورتش ليا، تسحب ليا كنصور. وغنزيد عليهم دوك جوج معالق ديال النشا. كتلفني بنتي والله العظيم، مع كتنقز حدايا كتلفني في الهضرة، شحال من مرة كنوقف وعاد كنبدا تاني. المهم ضفت النشا وكنحرك، راه بانت لكم ثقيلة شي شوية، اللي بغى يثقلها يزيد مازال النشا اولا حتى الدقيق، اللي بغى فيها الكرافس يضيف الكرافس، اللي بغى ينقص شي حاجة راه كينقصها. المهم كتجي زوينة بزاف ولذيذه وشي حاجة زعما رائعة بزاف ومفيدة ومزيانه، هكا يفطر بها الواحد مع صايم النهار كامل، حاجة مغذيه ولذيذه في نفس الوقت. صافي هكا راه طابت البنات وطفيت عليها، دابا راه وصل المغرب. بصحة فطوركم. شفتوها كيفاش كتجي. انا خليت ديك الشعرية ما قطعتهاش بزاف، المهم كتجي بحال هكا. كنتمنى البنات تجربوها ولا عجبتكم قولوها ليا في commentaire، وما تنساونيش من التعليق ديالكم الزوين وال like. وال partage القناة، وتبارطاجيو لي القناة مع الاهل والاحباب والاصدقاء. ومرحبا والف مرحبا الناس الجداد اللي دخلوا عندي مؤخرا للقناة، وشكرا لكم حتى نتوما الناس القدام، شكرا بزاف. والى فيديو جديد ان شاء الله.